السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. يا رب تكونوا بخير. النهارده هعمل لكم الكبده الاسكندراني بطريقه سهله وبسيطه. معانا كبده، معانا فلفل شطيطه وقرنين، واحد اخضر وواحد احمر، دي هنعمل بيهم الدقه. ومعانا ملح وكمون وكزبره. الملح ده مبهر، جميع التوابل فيه يعني. ومعانا فلفل احمر واخضر اهوت، وقرن شطه. هنبدأ بسم الله. هنفرم اللي هي دي الدقة، هنفرم الثوم والفلفل مع بعض ونحط عليهم الملح والتوابل. هنفرمهم وارجع لكم. شكل جميل ده اهي. هحط هنا على الكبدة، ناخد من هنا شوية ونحط على الكبدة هنا كده. بالشكل ده كده. نقلب الكبدة كده بالدقة بالشكل ده كده. وسبت حبة دقة بالشكل ده كده، هبقى احطهم على الكبدة واللي بسويها. طاسة على النار، هنحط معلقتين 3 زيت بالشكل ده كده يسخنوا. هنزل بالكبدة بالشكل ده كده. بالشكل ده كده اهو. واقول لك هنزل بالفلفل بالشكل ده كده اهو، وهقلبه مع الكبدة بالشكل ده كده اهو. كبدة اسكندراني سهلة وسريعة، اتمنى تعجبكم. هي بالشكل الجميل ده اهو. بالشكل ده كده اهو. هي ربع ساعة وتكون الأكلة خلصت. أكلة سريعة وسهلة وجميلة. اهي طبعا التوابل اللي حطيتها كلها على الدقة بالشكل ده اهي. هنزلها بقى اهي بالجميل ده اهي. يا رب تعجبكم. شوية الدقة اللي خليها اهو بالشكل ده، هيديها ريحة طعم أكتر بالشكل الجميل ده اهو. نقلبها كلها بقى مع بعضها كده. ولما نجيب يعجب حضراتكم. الكبدة اهيت بعد ما عملتها مع شوية طحينة وشوية ترشي وشوية عيش بلدي، بألف هنا وشفا. جميلة، تسلموا لي يا رب. ده الفيديو بتاعنا اهو بالشكل الجميل ده اهو. اتمنى تعجبكم الطريقة، سهلة وبسيطة بالشكل الجميل ده اهو. الكبدة الاسكندراني في ربع ساعة تخلصيها اهي. اتمنى تعجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.